بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم نعطيكم لي مو تكنيك دو سيكلو موتور. Il y a plusieurs cyclistes qui ne savent pas les mots techniques des cyclistes. هناك مجموعة من أصحاب من المعلمين ديال الدراجات النارية، معلمين وإنما لا يعرفون الأسماء الحقيقية ديال أنواع ديال أجزاء الدراجات. بار إكزامبل مثلا هاد الكيلاس هذاك إليا دو سوباب، هاد السوباب هذا وهذا، وهاد البلاصة هادي سميتها بيت النار، سيتاتير سيت اون شامبر ديكسبلوزيون. هاد السوباب الصغير سيت اون سوباب ديدميسيون، il inspire l'essence vers le chambre à gaz sous forme de vapeur، يعني تيمص ليسانس ملي تيهبط البيستون لتحت تيمص ليسانس باش يدخلو للشامبر د بيت النار اللي يحترق هنا en contact avec l'étincelle du bougie هنا مع شراس البوجي. هنايا الكوريزه تعطي هنا توقع واحد الاكسبلوزيون هنا تتكون واحد رياكسيون شيميك، الحركه كيماويه. وهاد السوباب مثلا هاد الكبير هذا سي ان سوباب ديشاب دادميسيون، يعني عفوا دادميسيون الى قلبت انا هادو، انما الصغير سي ديشابمون والكبير دادميسيون. الكبير دادميسيون تيدخل ليسانس والصغير تيخرج هذاك لو غاز لي سيو دو تيخرجوا فير لي شابون عبر الشاغمه. ثانيا اليا لومبراكام، لاغب اكام، هما تيقولوا ليها لومبراكام سيتادير لاغب اكام، عندها واحد دوبوس هنايا. هذوك لي دوبوس هما اللي تيخليونا يحلوا السوباب ويسدوه، سيتادير سيتين اب اكام باش تتحل لا غولاسيون دي بينيون اللي تيكون هنايا ولا شي اللي تكون لي افيك لو فيبروكال. والسلام عليكم الى الحلقه الثانيه ان شاء الله.